صالون طالب الكوافير دخل حيز التنفيذ ان شاء الله. ايش تردون موجود، صبغ هناك، الدهون مثل ما جاي يشوفون، ترتيب ان شاء الله. هنا راح تكون عندنا سديه ورا مال بخار، تنظيفات ان شاء الله. ويم طالب كل شيء موجود. طالب، شو تقول لهم؟ يم ابو الجود كل شيء موجود. طالب، شنو اسعارك؟ سولف لنا. الاصباغ الثلجيه عرض خاص 100000. الاصباغ الفانتازيه 25000. السلفريه 75000. حلو، باعوا لي، نظافة full وحلاقة full، اسعار حلاقته درجة اولى. طالب، بس سولف لي، هاي الحمامة شنو سالفتها؟ هاي خير، هاي الحمام. هاي الحمامة هي الرزق الطالب، صارت تقريبا سنتين. باعوا لي. عندك دراجة انت؟ باعوا لي، هذا الدهين، ايش تردون موجود. هاي المكاين هنا، هذني المعدات هنا، جهاز هذا. وهذا طالب، شو تقول لهم؟ نقطع.